السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا. رانا في المحل تاع رويبة خاوتنا. دخلتنا فيستا double face، درنا لكم عليها live، عندكم فيديو باش تشوفوا الموديل كيفاش جاي. فيستا قوة خاوتي، والسومة تاعها سومة بزاف شابة. نبداوكم عندنا فيها، دخلونا فيها trois couleurs هكا، انا trois couleurs les tailles من ال M حتى 3 XL. نبداوكم première couleur تاعها في الروج، هذه هي تجي خاوتنا double face. la face الاولى هاي لي imperméable، هذه couleur الاولى في الروج ب la capuche تاعها، la capuche démontable. شو كي تقلبها la face deuxième. فيستا خاوتي ما تراطيوهاش، السومه تاعها سومه شابه بزاف. هاي ليك deuxième face خاوتي، تجي jogging. هاي ليك تحب تنحي لها la capuche تاعها، هاي ليك la capuche تجي هنا بالعفايس هادو تزير خاوتي. هاي ليك deux poches على برا وعلى الداخل، ما شاء الله. هذه bleu nuit. هذه الروج خاوتنا، la face deuxième تاعها تجي في ال bleu nuit. هاي ليك زيد لنا تشوف كاين couleur امير. سومة تاعها خاوتنا سومة شابة بزاف، سومة تاعها 680. مرحبا بكم خاوتنا، رانا في المحل تاع رويبة، رانا فاتحين حتى ل 11 تاع الليل. الو بلا ما تقفل امل، خليها هكاك مفتوح. تحب تلبسها مفتوحة même تنحي لها قلمونه تلبسها مفتوحة. هاي لك خاوتي، هذه deuxième couleur. هاي لك خاوتنا في الموطارد، هاي لك نقلبوها لكم خاوتنا. deuxième face تاعها تجي noir، ال rouge تجي bleu nuit، ال moutarde تجي noir خاوتي. même la capuche تاعها تقلب خاوتنا. هاي لك هنايا تجي jogging deuxième face تاعها. هاي لك poche كذا. هاي لك شابه بزاف، اصبر شوف. هاي لك la marque تاعها خاوتي، السومه تاعها قلنا لكم 680، les tailles من ال M حتى 3 XL. M ديالها تلبس S. تسمى من ال S 2 XL. خدمناها خاوتنا، هادو les couleurs جدد اللي دخلونا فيها ومشات لنا ما شاء الله، خلصت لنا كامل في المحل. هاي ليك troisième couleur تاعها في ال vert. ال vert هذا يا خاوتي شباب بزاف، هاوليك. شباب شباب، يبان bleu nuit. foncé ب les reflets في الضو خويا. هذه هي troisième couleur، هذه la façade imperméable. عندك les poches تاعها خاوتنا هنا tissu imperméable تجيب ال fermeture. اقلب لنا تشو امير، هذه troisième couleur. deuxième face تاعها خاوتنا تجي في ال gris clair، même تمونطيها على ال gris jogging خويا. جوج فيستات في فيستا امير. والله هايلة. جوج فيستات في فيستا. هذيك la capuche تاعها تحب تنحيها كيف كيف. سومه تاعها قلنا لكم 680 الف. اللي يحب يجي خاوتنا رانا فاتحين حتى ل 11 تاع الليل. اما نزيد نوري لهم هذا الموديل اللي عندنا دخلونا فيه les tailles، هذا sous-star. شفتوا قيسنا حبه من بعد les couleurs. اضرب لنا الباج امير ولا الفا شابه. عندنا فيستا هادية خاوتنا deuxième modèle، هادية في sous-star، هادي فيستا imperméable. عندنا فيها 5 couleurs، les tailles فيها من S حتى double XL. هاي لك خاوتنا، هادو اصحاب الادارة، اصحاب les chemises، تلبسها مع شيميزي خويا. لك امير ضارب شيميزي من تحت. هادي فيستا imperméable، هاي لك sous-star، la marque انجليزية. عندنا فيها 5 les couleurs خاوتي ما شاء الله، هادي ما تراطيوهاش. هادي première couleur تاعها في ال vert، ليك les détails تاعها، col تاعها V ما شاء الله. هادي وقتها تاع la première couleur في ال vert. زدنا شو امر deuxième couleur في الباج تاعها، هاي ليك من ال S deux XL. هادي taille تاعها لباسين خاوتنا. ريا هادي اللي قايسها ال S. هادي troisième couleur في ال bleu nuit، هاي ليك من ال S double XL. troisième couleur، quatrième couleur في ال gris. زدنا cinquième couleur في ال noir تاعها. هذه السومه تاعها خاوتي sous-star 480 حبه، زوج حبات 800,000، راهي promotion خاوتي. هاي لك imperméable فيستا قوة خاوتي ما تراطيوهاش. مرحبا بكم، رانا في المحل تاع رويبه، شرفونا بحضوركم طيبون والسلام عليكم.